اللهم لك الحمد أن بلغتنا رمضان، فجعلنا فيه من المتوكلين عليك، ومن الفائزين لديك، ومن المقربين إليك، وزيننا فيه بالستر والعفاف، واسترنا فيه بلباس القنوع والكفاف، واحملنا فيه على العدل والإنصاف، وأمننا فيه من كل ما نخاف بعصمتك يا عصمة الخائفين. وصل اللهم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.